السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ديما ضاحكين ناشطين فرحانين وكتحققوا احلامكم واهدافكم ومتفائلين بالخير ان شاء الله. والامهات اللي كيتابعوني يكونوا ديما ضاحكين وتكون عندهم ديما طاقه ايجابيه، حيت كنعرف انا لا كاتيجوري اللي متبعاني يعني كيكونوا محبطين وهذا، ولكن لا. انا مثال حي كما كنقول لكم ديما، وديما كونوا متفائلين وان شاء الله ابشروا خيرا. راه من هنا لقدام يعني غتفرحوا مازال وغتوليو حتى غتولي نتوما حياتكم بحال كاع الناس الاخرين ان شاء الله. وقبل ما نبداو يعني بزاف ديال الاخوات وكيقولوا لي بغيت نتواصل معاك وقررت انني ندير صفحه على الانستغرام باش هكا نكون قريبه لكم، نكون قريبه لكم اكثر. واللي بغى تواصل معايا ها هو الانستغرام ديالي، يعني كما كتشوفوا بحال لاشين، بحال القناه يعني اولادي لايف، ويعني نفس البروفيل نفس الحاجه، ودخلوا عندي ومرحبا بكم. وراه كنجاوب على كاع الاسئله وعلى كاع لي كومونتير، اي وحده داخله عندي راه كنعطيها الوقت باش نجاوبها ان شاء الله. وندوزو الفيديو ديالنا ان شاء الله. اليوم غنهضر لكم يعني فيديو مغاير ان شاء الله، غنهضر لكم على كيفاش غتعاونوا اولادكم باش يرسموا يعني بالنسبه للرسم، وكيفاش يعني كيفاش تعاونوهم باش يشدوا الكرايون ولا الفاتر. يعني حيت كنعرفوا الدراري ديال التوحديين كيكون عندهم هذا المشكل هذا، ما كيعرفوش كيفاش يشدوه. يعني كتقول ليه حيت هما في المدرسه هنايا واخا كيفرضوا عليهم باش يشدوه هكايا، يعني كل هم انا ولدي كان هكا كيشدو هكا كان هكا يعني ولكن كنهضر ما كنهضرش على الدراري ديال عامين وقبل يعني 3 سنين لتحت، كنهضر على 3 سنين للفوق. باش نكونوا واضحين وواقعيين. يعني 3 سنين قبل 3 سنين راه الدري سي ان بيبي، راه يقدر الا كاع شدو لك راه مزيان. ودابا وغنوريكم واحد الحاجه اللي نفعتني انا بزاف بالنسبه لولدي. كاينه ها هي هاد الحاجه هادي، واحد الحاجه العجيبه راه كتكون عندهم في المدرسه. نفعتني بزاف باش على الشده ديال الكرايون، حيت هي كما كتشوفوا معايا غنوري لكم واحد فوالا. يعني ها هي لا فلاش كتكون فيها واحد لا فلاش هنايا، ما عرفتش باينه لكم ولا لا، كاين الضوء، نتمنى انها تبان. ومن بعد كدير فيها هاد الفتخ ولا هاد الكرايون هذا، والدري ما عندوش يعني لا بدا يشدو هكا، حيت الا شدو هكا غتكون هكا. يعني عنده البارتيه كيفاش غيشد ليك هذا غيشد ليك الكرايون. وديك الساعات يعني فاش كيشد الكرايون هنايا عندي ان ليفر ديال الكولورياج، يعني تقدروا ديروا اي حاجه الكولورياج. وهانتوما كما كتشوفوا معايا يعني هكا الدري اون فوا كتعطيه هكا كما كتشوفوا معايا يعني راه هذا مشدود، فهمتوا؟ يعني كدير هكا يعني وهنايا كتقولي ليه في المثال ما كتقولي في المثال بلا ما ديباسيش هذا، وكتقول لي هكا. وشنو كيقولوا لهم بالنسبه للناس ديال فرنسا، كنهضر معاهم يعني الاخوات اللي ساكنين في فرنسا كتقول لهم في موا لو بيك دو كانار. يعني كدير لي كتقول لي دير ليا البيك ديال الكنار ولا ما عرفت سميتو بالعربيه ديال هذا، المهم لو بيك دو كانار وصافي. والدري كيكولوري وهنايا وحاولي تقولوا ليه حيت ديال التوحدين هما كيديروا لك هكا كيديروا هكا يعني كيخربقوا بايتها طريقه، بايتها طريقه. داكشي علاش يعني حاولوا توري لهم كيفاش، وتقول لهم يعني ما ديباسيوش يعني، ولا كاع ديري معاها الطريقه هذه. يعني تقولي لي الفو با ديباسي هكا، ولا تحطي شي حاجه بحال يديك وهذا وقت ما كيلون ديري ليه هكا باش يفهم اشنا هو الفو با ديباسي. ان شاء الله نتمنى الفكره انها توصل. وبالنسبه بالنسبه هذا بالنسبه
بالنسبه للطريقه ديال يعني هكا الكولورياج والطريقه ديال الشدان ديال ستيلو كما وريتها لكم هي هكا، يعني كتكون هكا. الدري خصو يدير هكا. وبالنسبه اليوم غندير معكم غير الطريقه ديال الكولورياج والطريقه ديال الرسم. وان شاء الله الا عجبكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم باش يوصل اي باش لي تعم الفائده ان شاء الله، باش اي ام مسكينه كتلقى صعوبات مع ولدها كيفاش يشد ليها ستيل ولا هذا، يعني نتمنى انكم تبارطاجيو او ماكسيموم هاد لا فيديو. يعني اليوم غنعمل معكم ان شاء الله غير الطريقه ديال الرسم والطريقه ديال الشدان. يعني راه وريت لكم ثلاثه الحوايج. الطريقه ديال الشدان ديال هذا يعني لو بيك دو كانار ها هو مديور هكا، يعني كيلون الدري، يعني كتوريه كيفاش غيلون. وهنايا كاين هاد لو ليفر اردواز اللي حتى هو كينفع بزاف، يعني بالنسبه للناس اللي كاينين هنايا على المهم كاينين بارتو هاد لي ليفر هادو. غنوريكم فوالا، يعني كاينين بارتو هاد لي ليفر هادو، سي دي ليفر اردواز يعني مزيانين كيعاونوني بزاف انا على ود ولدي، يعني باش يرسم هاد لو توليب ولا هاد الورده هادي. ها هما المراحل اللي خاصو يدير. غيدير هاد لو سيركل هذا، من بعد لا دوزيام شوز غيدير هاد لي تريونغل هكا. وهادو صافي لا بارتي ديال لي غرافيزم اللي تري انتريسون في سيرتو في لا موين سيكسيون. الدري فاش كيكون في لا موين سيكسيون خصو يكون عنده الغرافيزم، حيت كيبدا الكتابه او ماجيسكول ومن بعد اون سكريبت ومن بعد يعني طريق هذا الاخر خاصو يدير هاد لو تري. والمرحله الثالثه خاصو يتعلم بانه الى جاب الله ما الى غير خصو يدير هاد الوريدات هادو. و يتخيهم بحال ما هكا. ومن بعد هادو وهادو كلشي مزيانين. والدري انا الطريقه اللي استعملت مع ولدي في هذا الشيء كندير ليه لي بتي بوين بحال دابا هادو كندير ليه هكا داكوغ. ومن بعد هو خصو يدير هكا. ومن بعد المرحله الثانيه اللي كندير معاه باش يشد ليا بعد الشدان ديال ستيلو، راه قلت لكم انا هذه اللي نفعتني، هاد الحاجه العجيبه الغريبه راه كاينين في المكتبات. الا بغيتو المهم نقول لهم الا غنخليها هكا باش تشدوها، الا بغيتو تاخدوها زعما تسكرينيوها ها هو هي. ومن بعد كندير ليه هكا باش ندير دوك المثلثات. حيت ديجا في لا بوتيت سيكسيون خص الدري يعرف كيفاش كيفاش خاصو يدير ان بونوم ولا ان بونوم، يعني ما عرفتش شنو هو فوالا يعني هكا. ومن بعد كديري ليه هكا ومن بعد كيدوز عليهم، حيت مع لي بتي بوين كتجيهم فاسيل. ومن بعد مع الاستمراريه راه كيولف الدري هكا. وداني غيدوز عليهم. ومن بعد كيدير ديك لي بتي بوين. ومن بعد فاش الدري فاش كيتريني مزيان على بهذه الطريقه هذه، فاش كيتريني مزيان يعني كيعرف ليها، خصو يديرها من بعد ويقول ليه فوالا لا بروميير ايتاب لا دوزيام ايتاب لا ترويزيام ايتاب لا كاتريام ايتاب صافي. وهي هذيك. وبالنسبه ها هو هاد الكتاب اش فيه، يعني كاينه فيه لا تورتو، ها هي المراحل باش انك دير السلحفه، يعني كدير كاع هاد المراحل هذا الاولى الثانيه وكما قلت لكم. و هذا لو غيزان يعني حتى هو بحال. وهذا الشيء كامل كينفعهم في الغرافيزم من بعد، يعني هذا كيتعلموا باش انهم يديروا دي سيركل ولا دوائر.
وهنايا لو بونوم، وهذا لو بونوم خاصو نورمالمون الدري فاش تكون عنده 3 سنين يدخل في لا موين سيكسيون هنايا بعدا في فرنسا، لا بدا يعرف الدري هذا يرسمو. وانا ولدي ما كانش كيعرفو نهائيا هاد لو بونوم، يعني تعذبت باش نوصل ليه الفكره. والحمد لله هذا الكتاب نفعني بزاف بزاف، يعني سي ان ليفغ اردواز مزيان بزاف بالنسبه للناس اللي كاينين في فرنسا ولا عندهم امكانيات يقدروا يشريوه. وراه ما غاليش بزاف، يعني كيدير 6.99 بالنسبه للناس اللي كاينين هنايا في فرنسا. ويعني وزوين، يعني غينفعك بالنسبه لولدك، غينفعك بزاف. وهنايا يعني كيفاش غيدير الدار، وهذا الشيء، وهذا كيفاش غيدير لو سابان، يعني الطريقه ديال السابان. وهذا لو بونوم، وهاد لو بونوم يعني غندير معاكم هاد لو بونوم كيفاش خاصك ديرو، حيت هو سي تري تري امبورطون في هذا في لا بوتيت سيكسيون. يعني لو بونوم كيفاش غديرو، غديري ليه في الاول غديري ليه لي بتي بوين، داكوغ. هو الراس، ومن بعد ديري ليه العينين، واي حاجه درتيها خصك تسميها عينين، النيف، يعني لي زيو، لو ني، لا بوش. ومن بعد كديري لي بتي بوين وكيدوز عليهم. اون فوا كيدوز عليهم سي كوا سا، سي كوا سا، سي لو فونتر. ومن بعد ما تنسايش لومبريل، حيت حتى لومبريل يعني كيديروا عليهم في لا بتيت سيكسيون. ومن بعد il ne manque quoi، وديما وري ليه راسو للدري. قلتي ليه درتو لا تيت و لو فونتر، قول ليه فوالا تا لا تيت تا لو فونتر، il ne faut quoi، il nous faut les mains. et là on va faire les mains. وهكا يعني كديري ليه لي مان، وكديري ليه تاني لي بتيت بوين. ومن بعد لي مان هي كوا، هي لي دوا، وكتقولي ليه فوالا اون فا فير لي دوا. On a tu poses la question, on a combien de doigts؟ 1 2 3 4 5. وهنايا بحال الا كضربي عصفورين بحجر واحد، يعني كياخد لو كور ديالو واش فيه وكياخد الارقام. وهنايا 1 2 3 4 5. ومن بعد اشنا هو باش كنتمشاو ولا on marche avec quoi، on marche avec les pieds، on va dessiner les pieds. voilà on va faire les jambes، يعني غتقولي غنديرو رجلين وغنديرو هكا وها هو. ومن بعد on a quoi sur la tête، on a des cheveux. واشنا عندنا فوق الراس عندنا الشعر، دابا نديرو الشعر، ها هو الشعر وصافي. والدري خاصو نورمالمون على 3 سنين خاصو يدير هذا. وهنا فين غتسالى لا فيديو ديالي. نتمنى الفكره توصل ان شاء الله. الفيديو الجاي ان شاء الله راه غنهضر لكم على بزاف الحوايج، يعني كل فيديو غندير لكم شي حاجه بحال دابا. الفيديو الجاي ان شاء الله غنهضر لكم على لي غرافيزم، كيفاش تخدموا مع لي غرافيزم هادو في لا موين سيكسيون. يعني انا لا ميتريس ديالو هي اللي عطات لي هادشي في لافان ديال العام ديال لا موين سيكسيون. ولدي ما كانش كيتقن هادشي، وقالت لي تحاولي تخدميهم معاه في لي فاكونس، حاولي تخدميهم معاه في لي فاكونس باش حيت في لا غروند سيكسيون كتكون الكتبه اوناتاشي وهذا. والحمد لله يعني قولوا لي باش بغيتوني نبدا. وهنايا ها هما، يعني عندي بزاف ديال هذا كيفاش تخدموا معاهم الارقام. وهادو يعني كيفاش تخدموا معاهم هذا لي مات. يعني بحال دابا هذا شنو هو لوبجيكتيف ديالو، هو كاين هنايا 3. شحال غنزيدو باش يوليو 5؟ خص الدري يعرف يحسب. يعني هادو كاع لي كاباسيتي ديال لا موين سيكسيون. وانا هادشي كامل لا ميتريس ديالو كانت عطيها ليا، حيت ما كانش كيتقنوا 100% في لا موين سيكسيون، مع العلم انه كانت عند المرافقه المدرسيه. في كومونتير اي حاجه بغيتوني نهضر عليها نسبق ليكم، يعني ارائكم تهمني. وان شاء الله بارطاجيو عافاكم او ماكسيموم، وما تنساوش السبسكرايب باش تشجعوني نزيد ونعطيكم داكشي، يعني المزيد ان شاء الله. هادو بالنسبه للارقام كيفاش تعلموا ولادكم باش يكتبوا الارقام. هنايا كيفاش تعلموا ولادكم باش يديروا
يعني بحال دابا الضفدع كيفاش غتوصل، خاصهم يديروا هاد لي بون هادو ولا هاد التموجات هادو. وهاد التموجات شنو هو الاساس ديالهم؟ الاساس ديالهم انهم يعرفوا الدراري كيفاش يكتبوا من بعد اوناتاشي. وهنايا عندي هاد لي بوكل يعني باش يتعلموا كيفاش يكتبوا الحروف بحال ا او، هذا هو الغرض ديالهم. وهنايا عندي دي سيركل، وهنايا كيفاش غيتراسي الدري ما بين هادو بلا ما يديباسي، يعني كلشي هادشي. ومن بعد عندي هادو اللي غنديرهم حتى هما معكم من بعد ونوريكم كيفاش. يعني هادو سميتهم لي مونوغرام. يعني الدري خاصو نورمالمون يدير كيعطيوهم هادو سي دي فورم، يعني كيديرهم هادو لي كاري، تريونغل، ريكتانغل، وخصهم يديروها اون بارالي بحال في ليسباس، كيخدموهم في ليسباس. ولا وهو انا ولدي كان كيخدمها على لو موديل سون بروبليم، ولكن في هنايا في زعما اكوتي يديرها في ليسباس بوحدها، يتخيلها ولا ايماجين. انا ولدي يعني ليماجيناسيون ما كانتش عنده نهائيا، يعني باش انه يتخيل واحد الحاجه هذه صعيبه عليهم بزاف، حيت هما التوحديين ديما ils ont besoin d'un rapport visuel، ولا خاصهم واحد الحاجه تكون بصريه، يعني يشوفوا في الحاجه يديروها، ما يشوفوهاش كيكونوا موضرين. ايوا هذا مكان يعني نتمنى يعني كاينين بزاف، يعني هما كاين الكنار، كاين هذا بحال الشمعه. يعني هادشي كامل كيقولوا لهم لي مونوغرام جو كخوا. وهذا يعني ان شاء الله قولوا لي باش بغيتوني نبدا لكم، وكل وحده تكتب لي يعني شنو هو المشكل ديالها مع ولدها. وان شاء الله حتى يعني غنحاول، يعني انا في لاسمين كامله غنحاول ندير لكم شاك جور، غنحاول ندير لكم لا فيديو من الاثنين حتى السبت والحد. نخلي شويه من الراحه ان شاء الله. وكما قلت لكم ديما تفاءلوا خيرا تجدوه، راه ان شاء الله راه ولدكم راه مادام انه كيتحسن من الاكفاس الى الاحسن، راه واحد الوقت راه غيحيد كلشي. ولكن كما كنقول لكم ديما الخدمه في الدار ما تعولوش على لي سبيسياليست باش انهم يخدموا لكم مع ولادكم. راه هما كيديروا 30 مينوت ديالهم صافي، كيساليو 30 مينوت ديالهم كيخرجوهم لك. 30 مينوت راه ما غتنفع الدري في حتى حاجه، يعني الخدمه كتكون في الدار بالعزيمه. وكما قلت لكم يعني تفادوا الحليب بالنسبه للناس اللي ما شافوش لي فيديو ديال قبل، راه هضرت عليهم على التغذيه كيفاش غتكون، والتغذيه تكون سليمه، والدري يشبع نعاسو، وتخدمي معاه وتعطيه الوقت. وقسما بالله حتى تشوفي فيه التحسن. وكاع يعني انا على حسب تجربتي، انا الحمد لله ولدي خرج منهم كاملين، وخرج من داكشي كامل ولا نورمال الحمد لله. المرافقه راه كانت عنده في اوطون بلان، يعني فاش كيكون في المدرسه دابا ولات عنده غير 8 السوايع، يعني الحمد لله الحمد لله. كما كنقول لكم ديما تفاءلوا خيرا تجدوه، وما تنساوش عفاكم البارطاج باش هذا الفيديو يوصل بزاف ديال لي مامون اللي كيكونوا مهمومين. من هنا لتما كنقول لكم تهلاو في ريوسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.